وقاث كذا غادي توالينا وندينا ازول فلون صوفي سوان غاري سالان ست مازيغ ثي تزوارا نبدو سي سالن الحالة نتيكناوت مية ذي وانا انا ونتسنيك نوت ذويني دي قارن ذا كان ذي لي وفور ضرعو ذي ثناضين بونزول نتمورث ونشتا كدنيا ادغا ذي طوقث ذي ثمان إليزي لا كنت طمناس ونشتاقي ذي لهنا ذي لي ستلاثة نتمديث بوسكار 9 ندقيض أبو ساعة الأربعة ذي لهنا وذاين ريدو من كدنيا ألما دقيض أبو ساعة وذاك فور لين أذي الطقوث مشمع ذي ثالثة. ما ذوك سالين نظام كدنيا تليا ثلاث مسفانيت خدماني مزدان تزنقاتين ثي قفورين انت مدينة التيارة مي مثلا إفردان مبايلكي قتساوين غار مدينة التيارة لا تغا غار ثمان تكوبانيت توجيا مي سوتورني سنفارنوس قعد لا تغا ويذو السوفا بومان أنزد ديالها مي إسنعاودن بلا شوار وغالن كدنيا وغالن إفردان ذي غزران داين مي أزميرنا راه درن ذيس ديار بن داود. ما نعاودوش الحادث. جا حمله انتخابية، جا للمستشفى وتلاقينا معاه، قلنا له قال لك راني مخصص الحي بوهني مخصص له 30 مليار. ما عليناش 33 ولا 30 راه ماشي اشكال. شوف احنا 30 مليار قال، قلنا له هذه 30 مليار سيدي لك دارها، قالنا ان شاء الله بربي نعطيكم وعود، قلنا عندكم l'assainissement وعندكم التروتوارات، هذه قالها قبل رمضان. داو الماس، داو كل شيء، داو الحديد، داو الالي، خلاوها كيما هكا. هذيك النهار طفل صغير طاح في بركة. والشباب راهي مهمشه، ما كاش اللي خدام في هذا الشباب، البطالة. هذا الحي تاع بوهني فيه سبيطار تاع l'annexe، فيه ال paramédical، فيه laboratoire، فيه la clinique، فيه مستشفى. نتحدى اي مسؤول هنا من تيرت يجينا يسيب واحد ولد الحي خدام. اقدم حي في تيرت، حي شعبي كما قال لك، راهم خدموا لنا الطريق وفصل الشتاء راه جاي. الوالي وعدنا بليكو قال لك 3 ans وين ما يخرجوا قال لك ذراع عطله نخدموا راه في 3 ans ما طيحش 33 مليار. دقسني مسفانين ردنا في ذا ثمان البيض وكيدي مجاردن ذوكاين الله ديال ويس السينو فدان زاث بوسقامون وجدو السوتورن السوجادن الغاز ذو ما لكو تريسيتي ثوزي بوفريد نتمرجع قلان ذي دقسني سوغوسن في كنزند إخامنا كي 5 يوليو إعدن خاص ولا ما شفت كاين دقس انت كلمة شعر ثورة ولا شفتي فراث نور الدين بالبش. الطريق ما كاش، مثلا الاناره، مثلا الماء، هادو كاع ما كاينينش. ماذا بينا هاد الامور تتسوى، كاين امور عالقة مع مكتسبين اخرين اللي باقيين يعني تاع 300 سكن. قدمته المدير العام تاع l'AADL في الجزائر، وصلت لهم هذا المشكل راه تعاود 3 مرات، هذه المرة الثالثة اللي راهم يهرسوا التروتوار ويعاودوه. المشكل ال remblai التراب اللي ردموا به ماهوش مليح، وكاين مخبر الاشغال العمومية قال لهم بلي التراب هذا ماهوش مليح وخدموا به normal. ذوكيزدو انتي سمسيلت إيميسل العضيلي ديلان ذوك عاود نتقنطارت بوفريد قد تاويني مزداغ نتقرارت نشميرو لاكود ميشان يجمعان تذريم تسيثما نسن غايري مزداغ وسفدان لقديش يقول من محمد أغولايش لاكود رادي قربوتي. يبداو مشوارنا غسي عويقان أفريدنا غير تقرارت نشميرو. روجي تبلعت بيا طريق عشيرة على سلمين. نباض غير تقنطارت الشعب ولا تربح تا يبدان القديش سوفغلي. نتفاهمني مزداد قرار تاكياك ناس عيودان تقنطارت بواسفاكي سندمات يفدو كفور على يستور فين ثامنة طنسان غاف تاويلات التودرت ذي ثالثة الشتوى. وهذا الناس رانا جايبينهم نحلوا فيهم، اللي ما همش معانا نحلوا فيهم، واللي معانا راهم يخدموا بالسيف عليهم، ما عندناش وين نروح. والبو رانا لاميلو كثر خير الشعب، رانا لاميلو 2 شكاير 5 شكاير 10 شكاير العنسيان، ولادنا ما يقراوش شهر 15 يوم 20 يوم هذه في القراية، يديروا ال retard ما كاش كاع الذري اللي ينجح، ام ال retard نتاع الطريق ما كانش. كل عام راهم يرموا فيها وعافروا فيها هادو هم ويلا ويلموا مساكين، راهم يلموا كاين اللي 4 شكاير كاين اللي 5 شكاير كاين اللي يخدم بذراعه وكاين يمزداغ يا لاسكواس تبزارن تدريم تاكنت حبيبران غاف تقنطر تاكي بنانا شحال النيس كواسنايا اكنو تغلي راس الميولان ذاك نيم ذبران ذاوال كان يهضرن مشى القدي الشور تخدمنا لا. يعني المراسله تاعنا يلقوها، واصلا من اللقاءات اللي نتلاقاو معاهم حنايا يعني يعطونا يعني وعود، ولكن عمره ما خرج ولا دار هكا. يسنفرن وسوفاغ نيمزداغ يطورفان وكوكزدون تيسمسيلت مازاليتن ذي العضيل وتيديران يمزداغنا تقرار ثاقي جار تيركين نوسو فرنسا نسيت وناتيناكي. ثنيس طرفان غاف الدنيث. تقراني سلن جاول هنا.